يعني ما بتقدر تطول بالك شوي؟ وليش بدي طول بالي؟ الله بيبعت نصيبهم أحسن من هيك ابن عمي. ليش شبه مسلا؟ ما بو شي، بس في فرق كبير بينه وبين أصهرتك أبو شهاب والإزازي وابن بياع القطن. أم حاتم، مسلم أنا مربيه، الله يرضى عليكي. أنا مو من شان هيك ابن عمي. لكن من شان شو؟ بكرة البنات بغاروا من بعضهم، وكل وحدة بتشوف حالها بجوزها، وحميدة بده ينكسر خاطرها بعريسها مسلم، يعني رح بتكون مختجلة فيه قدام أخواتها. من هالناحية لا يكلك فكري، إذا صار اسمه ونصيب بنتك رح تنبسط كتير بأخلاقه، ورح يعاملها أحسن من كل إخواتها. أحسن من صهرك أبو شهاب؟ إذا مو أحسن منه إن شاء الله بيكون مثله. ما بعرف ليش مالي مرتاحة. روي أم حاتم، روي وحدي الله، الله يرضى عليك، ادعي لهم بهداة البال وقولي الله يقدم لي فيه الخير. الله يقدم لي فيه الخير يا رب. حط لي اغراضي، بدي ارجع الفرن يرضى عليك. على عيني وراسي. اهلين حبيبي. ابو بشير. ايه. ليش شو بده يساوي ابو حاتم؟ شو بده يساوي؟ قال بده يجوز بنته لاجيره مسلم. هو هيك قال؟ لا، ابو قاسم اللي قال. وابو قاسم شو رايه؟ ابو قاسم مو هاين عليه يكون مسلم عديله للعقيد. ايه. وين؟